واش الدراري، معكم فيديو جديد. ان شاء الله في الفيديو نشوفو ال réaction على ال track ديال بوز اللي حطها دابا. ما تنساوش ديروا واحد like و abonner تما الفيديو. ياك اخويا مروان، ياك اخويا العزيز، ياك اخويا. والدراري ال cover هنايا الصراحة ما عرفتش. اصل طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني. 3 ديال الشهور وانا قاطع هاد السم، تا قلت ربحت المعركة و dommage رجعت نشم. ما كانش سحابني تاني الشوكة غدوز لي الدم، ما كانش سحابني تاني نولي زومبي الشلدة على العظم. ماشي القدر د الله، هذا القدر د العبد السلاك. والدراري ال partie راه كنحطها اصلا في story، عنده first side يومين هادي، كما كيعاود على المشاكل ديال المال ومع البلية. كما قال انا يعني ترى انه هادي راه بسبب العبد ماشي بسبب الله. المهم الله يعفو على كاع الدراري، وراه بالرجولة البلية راه ما عندها فاش تنفعك. الله يعفو صافي. تبعني جن مخبي وسط الماكياج والسواك، تبعاني مافيا باغي يموت فيا لساني بالشواك. ينعل بوك المغرب، ولادك ماتوا في الزناقي بالكراك. كل صباح لقياني الوالدة جثة فوق الفراش، اللي باري عمرة دمي خانز. لاش ولدي علاش؟ لا كانت العشرة تجمعنا على غرام ونص بلاش. ما تدوخش عليا، هادي بلاد فيها البزنازة صحاب الحناش. تنشوف راسي في المراية اليوم وكنقول هادي التالية، تيجي الشيطان تيقول لي زيد اخر دوزات المسالية. تنشوف راسي في المراية نغوت صافي هادي التالية، ينعل بو الحياة اللي جيني غرام رخيص والخضرة غالية. الشي الدراري كما قال انا قالوا انه كيجيه الغرام رخيص والخضرة غالية بسبب انه كان كي مدمن الحشيش وكذا. الدراري بالرجوع ديالنا هو مقودة بالرجوع، عرفتي راه باش تكتبها خصك تكون بوزات. كي بغيتي ما نبرمج الحشيش الرازي راه خنقوني، وزارة الداخلية مأمرة الثقافة يمنعوني. نهار هزيت ورقة وستيل ونعبر جو من طوني، وانا كي الغيوان في اللورد الواش ما نغوت غير خدوني. حليت عيني في بيرو الفرقة الوطنية كتسقسيني كيفاش هلواسة و génération Z ومع من مسيني. اليوم كنجاوب الطابي غدا يجي الثاني ينسيني، وانا بالي مع الوالدة خايفة طاحوا الدموع من عيني. هو الدراري هنا كان كيدوي على المعاناة ديالو باش كان يتشد وكذا. قال وزارة الثقافة منعاتو، انه راه كيما قال دابا كان كيسولو ضابط كيجي لاغت ليه كيعاود ينسيه واحد. اصلا شاف دوك الاخر راه كان خرج واحد ال track ما feat مع الاخر على génération Z، فاش كانوا دوك المظاهرات ودوك الاخرين. سمحوا لي ندير اشهار، دير امو قبل ما تبلى، رحنا الليله حنا الشيطان وسط الرازي ونتصلى. نهار شعلات الشمعة وسط الظلام يجيو باركولي النور ضوينا، نهار شعلات العافية في خيامي ناض كلشي رجع للور تعرينا. لوح السم دفنو في البحيرة، لكان النيف شريف ميم تكره أميرة. فيلم هندي في الشاشة حط في النافذة الكفاشة، مكمش ضرب القنبة وسط السلاوح في العكاشة. في القاعة الكارت الثقة باردة الرصاين كتباصة، هاك الطوس عطيني الطاسة، عين في الحلم عين عساسة. عبير سبيل الطروقة كان أمير نبيل منوبة، لا حد دمي نقرا حرة طاح بين يدي المافيا السفهاء. اخر عشاء لحظة في حالة غرام حاشاك ماشي تسال العالم، من مورا كل بيباية الطيارة الدماء والسلام. المعراج تلقى mitrailleuse تاريخ كتبو الالم، كل واحد فينا لاش صبعان وكترولي القلم، شي على الهجاء شي حيت الشعر شعر طفلان وغير طلع يا طريق البلية متى واخا تبان لك من برا easy. وفرا الدراري مشى واحد راه كيدخل البلية كيسحبو انه راه كتبان ليه ساهلة، كيقول لك لا انا من بلي ما والو، ايوا وقت نقطع نقطع وكذا. راسو راه داخل واحد الدوامة ما بقاتش كيخرج. الدراري هادشي كيقول قتلني بغيت نموت بوز ما ماتش ومات النيزي، الشوكة كي الخيالة مبوردة في راسي، لا الجام لا سرج، مقود من الحبس الدقارة يلي داخل في الخرجة تعرج. الساعة لله ولله الساعة، الأمراض النفسية في جنابي بين با وأمي وصحابي، الثقة غير إشاعة، parce que الساموراي عطي لراسي الولاء والطاعة. قولوا الأمير الدولة لاش أنا محرم في الإذاعة، بوز حفيد من حفاد الكاهنة، المغاربة كتبي في الجزائر وغادية الشاحنة. ما خماس أنا ما واتاني. شرح الباك، انا فنان مغربي وراضي بكاع الظلم مادام العدالة وطني. الله اللي بغاني نطيح بوحدي في هاد الطريق راضي مكتاب، مدمن تحت الرقابة بسوف الخوف ديال الوالدين اللي كتجهل معنى الادمان وكيبغيو يأطروه في بيئة عموميه مفتوحة اللي كيكون المدمن معرض فيها rechute اللي انا فيها دابا بسبب الاشخاص اللي كانوا كيكونسوميو معايا. الانسان ثلاثة: لحم ونفسية ومجتمع. بهاد ثلاثة ديال الجوانب كتكون بيئة تقدر تنبت فيها. فاك. الانسان ثلاثة: لحم ونفسية ومجتمع. ملي كنموتو كنقدروا نوليو ارضية خصبة للفطريات مسمومة، ولكن اللي بغيت نقول هو ولو حنا حيين رحنا ارضية خصبة لافكار مسمومة. ممكن تنبت فيك شجرة الغلة ديالها زوينة، وممكن تنبت فيك شجرة الغلة ديالها. حنا ارضية خصبة لاي مادة سقطت علينا ودخلناها للجسم ولدماغنا. كيفاش كينتقل الفيروس؟ الله خلق الانسان في حاجة ماسه للغذاء، بغي ياكل خاصو اللي يعاونو. انسان اجتماعي بالطبع. يعني بالتالي هاد التفاعل الاجتماعي، الله ما خلق حتى شي واحد مبلي بمادة معينة. المادة اكتسبتيها في ديك الفوضى الاجتماعية اللي خرجتي ليها من كرش امك. سقط الفيروس من كائن بشري لكائن بشري توصل باش سقطات فيك البذرة المسمومه الفيروسيه. هاد البذرة ملي كتلقى الظروف والشروط ديالها فين تكبر وتكاثر. حنا ما شريناش الحشيش، عطاونا الحشيش. انا وياك ما شريناش الكوكايين، عطاونا الكوكايين. انا وياك طاحت فينا الزريعه المسمومه وبدات كتنبت. وندير اخباركم، نسيت انا كاع راسي اصلا، مشيت ما حبست ما خليت حتى كمل. كما قال البروج وداك الشيء اللي قال هذاك صحيح، كما قال انه انسان بحال أرضية خصبة الأفكار ديالو اللي كتجي من المجتمع والآخر. كما عطى المثال بأنه البلية ما شرعهاش وإنما عطاوها ليه والآخر، وشبه راسو بأنه ديك الآخر كفيروس. المهم هادي ورقة مشرقة من دفتري. هو الدراري كيسالي ال track هنايا، صراحة ال track اللي واعر وفيه بزاف ديال المعاني. ما تنساوش تقولونا كي جاكم ال track في التعليق، ال track like و abonner بالرجوع الدراري. ويلا نخليكم تهلاو. نستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.